الشخير في المجتمع الجزائري وداخل الأسرة الجزائرية يعتبر مصدر إزعاج، خاصة إذا تعلق الأمر بقوة الصوت اللي يصدر عن الشخص وهو راقد. وبمجرد يفيق وتقول له راك بايت تشخر بزاف، أول إجابة يقولها لك كمبرر كنت تعبان وعيان. أشخاص آخرين يبرروا شخيرهم بوضعية النوم، في حين قادرة ترتبط هذه الحالة الصحية بأسباب كثيرة داخل الجسد، وقادرة تكون مشاكل صحية ولازم لها علاج. هذه التفاصيل اللي معظم المجتمع يجهلها ويعتبر الشخير ظاهرة يمكن التحكم فيها ببساطة. فهل صحيح أن التعب ووضعية النوم عندها دور في خلق الشخير أثناء النوم؟ وهل عندها أسباب أخرى لازم نعرفوها ونعالجوها؟ كل هذه الأسئلة راح تلقاو إجاباتها في عدد اليوم من برنامج طبيب العائلة.